لك عيب غسان، لك والله العظيم عيب. لا تقول لي عيب، بعد ما اعرف العيب. اليوم اعزلهم، اليوم القريعات ما بقى بيها ولا اقرع. لك والله عيب. اليوم الكريمات ما بقى بيها ولا اكرم. لك وصلنا اليوم الطوبة ما تبقى بيها ولا طوبة منفوخة. لك اليوم الشورجة، لا الشورجة على باب الله خطية. غسان فضحتنا بالمنطقة وفضحت روحك وفضحته. اليوم اعزلهم، لا تقول لي. لك بابا مو قسمتك. شنو مو قسمتك؟ لا تقول لي كل شيء بالقسمة واليا نصيب. علاوي هاي البنية الي يعني الي، وما حد ياخذها مني. يلا لك. لك بابا ذول الجوارين عليهم؟ لا حول ولا قوة الا بالله. اطلع اطلع جبان، تريد تاخذ تربات تعبي؟ غسان ليش تخليني اجرحك واقول لك هي قبلت؟ لك علاوي يا قبلت، ما تقول لي يا قبلت. علاوي البنية تموت علي، انا متاكد هذول جبروها واخذوها برضاتها والله. لك بغض النظر عن هاي الجملة اللي ما مفهومه بالكوكب كله، شنو اجراءك راح تسوي؟ علاوي استغفر لو طيبتي، واني الغشيم، واني غشيم نايم ورجلي بالماي من جواي. شنو هاي الجملة المركبة؟ دا تخبط دا تخطب لك انت. اطلع لك، يلا اطلع. لك هو هنا وهذول الجيران دول ايش عليهم؟ خليه يطلع بسرعة، خليه يطلع. لك بابا ما يطلع، ماكو حد بالبيت، اخذ اجراء ثاني، سوي شيء ثاني. اخابرها لحد والله خابرها. يلا خابرها. الو، سمعيني حبيبتي فديتك ربك. هسه انت مو زعلان؟ هسه رحت على بيت خالتك، عزلتهم وتعزل هذا ابن خالتك اللي يريد ياخذك مني، عزلته ولا واحد طلع لي، كلهم ماكو احد. زين؟ لا تقولي لي ليش هيك سويت، لا تقولي لي لعد بشرفك يبلشون وياي، هن يومين عفت بغداد هيك يصير بيها؟ على كيفك قاسم فعالية. حبيبتي انا اريد اوصل للغاية، اريد اوصل للغاية والغاية تبلل الوسيلة. والله قبل كانت تبرر والله العظيم. سمعيني حبيبتي، سمعيني، ليش قصرت وياك؟ قصرت وياك، ليش ضحيت بحبنا على مودك؟ ليش قصرت وياك؟ مو من تقولي لي اريد تطلعني المكان راقي اخذك الشمشه، وين اوديك بعد؟ ها بالمطبخ. ليش نسيتي ذاكرتنا؟ نسيت من قاعدين على المصطبه بالزوراء والحرس يصورون بينا؟ لك بابا تذكر له تهددته. لك ليش هيك؟ ليش تسوي شيء؟ سمعي، انا قدامي حل واحد، ها؟ حل واحد، سمعيني سمعيني، اجي للبيت اخذك وننهزم، تنهزمين تنهزمين، ما تنهزمين التحرة مباشرة. يلا bye bye، امشي يلا علاوي. لا خلنا نوقف جدار. امشي يا معود امشي.